Radio Med, une vague de bonheur. ما كناش نتصور حتى قبل الوطني التونسي اليوم حسينا فما الضغط نتاع المباراة الافتتاحيه كان ظاهر على شوية شويه. تعرفنا في اوغندا؟ تعرفنا في اوغندا؟ اوغندا انت تعرف؟ انا ما نعرفش والله، ما نعرف والله، انا نعرف اول مرة تشارك في معناتها ما نعرفوهاش. معناها ينجم يكون هذا الجواب نتاع انه المنتخب اليوم ما لقاش les repères نتاعو، خاطر منتخب اوغندا ما تعرفوش. Non, non, c'est pas ça. مش خاطر ما نعرفوهاش. ماتش لول، c'est normal يكون في difficile. فما عندنا ثلاثة اربع جولات عمرهم ما لعبوا Coupe d'Afrique. هذا مش معناتها لو لعبنا بالخايب، non, pas du tout. العباد استنات حاجة اخرى، استنات تونس تربح 60 بونتو، ما حاجناش نربحوا 60 بونتو. انا نعرف برشا جوالات لعبوا 50% اليوم، ما حاجناش باش نعملوا blessure ولا حاجة في ماتش contre اوغندا، يعني اللي هو déjà entre guillemets مربوح قبل ما نلعبوه مباشره. يعني لعبنا contre بوركينا فاسو في 2013، ربحنا 60 بونت، ومن بعد خرجنا من la huitième de finale. Donc لعبنا، je crois لعبنا ماتش باهي. ثم des déchets هذوك حكموا فيهم équipe نتاع اوغندا اللي جاي تلعب في basket، مش نحبش نقول basket مش صحيحه ولا basket غلطه، mais un peu strange، يعني بال anglais غريبة شويه، puisque اللي عندهم الناس الكل تلعب برا، يعني يلعبوا خمسة برا، يعني c'est difficile de contrer الحاجة دي. وفي ال défense يعني يبدلوا à tous les coups، يبدلوا يعني. Donc je crois يعني مشينا من بعديك في الاخر شوية décisions نوليهم يبدلوا نلعبوا في الاخر، يعني في différence de taille. اما هذا ما يعنيش اوغندا équipe سهله، وكم تشوفوها يعني الماتش الجاي ان شاء الله. فقري، مش هذا المردود اللي استنى فيه احباء المنتخب؟ مش هذا المردود الحقيقي بتاع المنتخب؟ هذا مش ماتش référence، يعني ما تنجمش تقول هذا صراحه، ما تنجمش تقول هذا ماتش référence، يعني ما تنجمش تقول هذا المردود اللي نستناو فيه ولا، فهمتني؟ L'essentiel اللي يعني ال rythme بتاعنا يمشي ويطلع، فهمتني؟ يعني نلعبوا contre اوغندا نلعبوا هكا، من بعد Centrafrique خير شوي، من بعد نيجيريا خير شوي، من بعد يدخل يعني niveau يقعد يطلع يطلع، خير من تبدو بيك ده بعد ينزل، فهمتني؟ هذوما حوايج نعرف، يعني je suis désolé على ال réaction تاعنا الاول. نعرف العباد يعني ما تفهمش basket في تونس بالكدا، يعني شوية العباد اللي يفهموا basket، شوية العباد اللي يتبعوا. Donc مش هذا، مش السبب تاع المنتخب التونسي، مش هذا ال référence، يعني مش référence اصلا. نجم في نيجيريا ان شاء الله نخدموا ان شاء الله. صالح. Radio Med, une vague de bonheur.